الحكم الرابع والأخير من أحكام النون الساكنة والتنوين، بعد أن تقدم معنا إظهارها النون الساكنة والتنوين عند حروف الحلق الستة، الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء، إدغامها عند 6 أحرف أيضا وهي حروف يرملون، قلبها ميما مخفاة بغنة إن أتى بعدها باء. بقي عندنا الحكم الرابع والأخير في الحروف التي ليست هي حروف الإظهار ولا هي حروف الإدغام وليست الباء. بقي عندنا من حروف اللغة من الاحتمالات 28 بقي 15 احتمالا، يعني 15 حرفا. إن النون الساكنة والتنوين في نطق العرب في زمن النبوة عند هذه الحروف 15 كان المتكلم منهم يذهب من نطقه للحرف الذي قبل النون إلى مخرج الحرف الذي بعد النون ويبقي من النون غنتها. يعني بدلا من أن يقول المتكلم في زمن النبوة بكلام عربي فصيح، بدلا من أن يقول الإنسان فيقرع بطرف لسانه مخرج النون، يقول الإنسان إنسان فيذهب من مخرج الهمزة إلى مخرج السين مباشرة، ولا يقرع بطرف لسانه مخرج النون، يبقي من النون غنتها دون أن يخلط صوت الغنة الباقية مع السين التي بعدها. هي عملية سهولة في النطق. الإخفاء لا شك ولا ريب أنه أسهل من الإظهار بدليل التجريب. لو جربوا هكذا، قولوا الإنسان فتجد بأن انتقال اللسان من مخرج النون إلى مخرج السين ممكن، لكن فيه شيء من العسر والصعوبة. الإنسان. لكن لو قلنا الإنسان فانتقلنا مباشرة إلى مخرج السين لم ننطق سينا، نطقنا من النون غنتها، ولكن الفم مهيأ على مخرج السين. من هنا اعتبر علماؤنا هذا العمل إخفاء، وبينا عندما درسنا أحكام تعريف الإخفاء، وسأعيده الآن حتى أؤكد على هذا المعنى، أن الإخفاء عملية تشبه الإدغام وتخالفه، وتشبه الإظهار وتخالفه. لما آتي فأقول الإنسان، هل قرعت بطرف لساني مخرج النون؟ الجواب لا، إذن أنا لم أظهر النون. طيب، هل قلبت النون إلى سين فنطقت سينا مشددة فقلت الإسان؟ لم أفعل ذلك. إذن هذا العمل ليس بإدغام، ما هو بإظهار ولا هو بإدغام، هو عمل فيه شبه بالإظهار من حيث بقاء الغنة. الإنسان، هذه الغنة الباقية هي جزء من النون. وفيه شبه بالإدغام أن الفم تهيأ إلى مخرج الحرف الآتي، وأثناء هذا التهيؤ نطقت غنة النون المظهرة. الغنة هي غنة النون، مع أن الفم مهيأ على مخرج الحرف الآتي. إذن فيه شبه بالإظهار، وكأن المخرج ارتفع ارتفاعة واحدة عن الحرفين. لذلك قال علماؤنا كما أسلفت في الماضي وسنرى في اللوحة بعد قليل أن تعريف الإخفاء هو في اللغة طبعا الستر، عند المجودين نطق بحرف بصفة بين الإظهار والإدغام. فيه شبه بالإظهار وفيه مخالفة، وفيه شبه بالإدغام وفيه مخالفة. نطق بحرف بصفة بين الإظهار والإدغام عار عن التشديد. هذا العبارة عار عن التشديد أخرجت الإدغام، لأن الإدغام فيه تشديد. لو قلنا الإسان لصار تشديدا، فليس النطق الإسان. إذن عار عن التشديد خرج الإدغام. مع بقاء الغنة في الحرف الأول، هذه العبارة بيّنت بأن النون أخفيت عند السين بعدها وليس في السين. يعني لما أنطق أنا السين لا يصل إليها صوت الغنة الذي كان قبلها. انظروا
الإنسان الآن أنا أنطق غنة من الخيشوم، ولكن فمي موضوع على مخرج السين. من غير ضغط، فمي موضوعا على مخرج السين من غير ضغط. مهيأ، لما أصل إلى السين أقول سا فأضغط. هذا هام جدا مع بقاء الغنة في الحرف الأول. فلما أضغط وأقول سان، سا هنا ليس في صوت السين غنة، يعني ما أقول الإنسان، اسمعوها سان، ما عندما أنطق السين لا يوجد غنة مع بقاء الغنة في الحرف الأول. مين الحرف الأول؟ النون المخفى. النون المخفى. طبعا أريد أن ألفت النظر إلى أنني لما كنت أقول في الإظهار الإنسان، لما يعني هذا الأصل أن طرف اللسان أغلق المجرى الفموي كلها، فلم يبقى من طريق الفم صوت أبدا. لكنني الآن لما هيأت فمي على مخرج السين وقلت المخرج الذي كان مقفولا في الإظهار لم يعد مقفولا. لذلك عندما أخفي النون عند السين مثلا يبقى من الفم صويت. هذا أقول صويت تصغير صوت لأبين أنه ضئيل. اسمعوني جيدا. الإنسان صوتان في آن واحد، غنة من الخيشوم عن طريق فتحتي الأنف، وصويت من الفم، صوت ضعيف ضئيل. لا يصح أن أجعل هذا الصوت قويا جدا كما نسمع من بعض من يعني يقرؤون بالأنغام وكذا في المحافل، يقول الإنسان، تجد بأنه يفتح فمه ويخرج صوتا مخيفا. لماذا؟ ليطرب الجالسين وليجعل صوته يصل إلى آخر المجلس فيغير الأحكام. لهذا أنزل الله القرآن. هذا لا يصح أبدا أن نغير أصوات القرآن حتى نطرب الناس أو حتى يصل صوتنا إلى آخر القاعة التي نقرأ فيها. لا بد أن نبقي هذا الصوت الفموي ضعيفا، والصوت الأقوى هو صوت الغنة. هكذا الإنسان. سنتابع في هذا ونرى تعريف الإخفاء وأمثلته بعد الفاصل، فانتظرونا. بارك الله فيكم.